Bismillah wa salatu wassalam ala rasulillah. Alors aujourd'hui on va voir et on va suivre notre série de vidéos sur les questions posées au baccalauréat, mais notamment dans un texte argumentatif. Donc هنايا رايحين هنايا نشوفوا les questions ولا الأسئلة المطروحة في النص الحجاجي La question الأولى: quel est le thème traité dans le texte ولا de quoi parle l'auteur ولا المهم يعني شفنا تاع الموضوع كيفاش نطرحوها. ما هو الموضوع المطروح في النص؟ راح نشوفوا احنا لو تيتر، العنوان، راح نشوفوا لا سورس، راح نشوفوا لي مو ريبيتي، الكلمات اللي معاوده بزاف، راح نشوفوا الشون ليكسيكال اللي معاود، وراح نشوفوا ثاني راح نشوفوا لي كيستيون تاع لي كيستيون يعني الاسئله المطروحه، وراح نشوفوا ثاني لي فراز اون تيت دو باراغراف، لي فراز اون تيت اللي جايين في بدايه الباراغراف ولا في الوسط مي بعد النقطه جوست، وراح نشوفوا ثاني لا كونكلوزيون راح تعاوننا بزاف باش نلقاو لو تام نتاعنا. بون هنا لا كيستيون دو ريليفي اون لا بروبليماتيك، استخرجوا من هذا النص الاشكاليه هي تجي دائما في لا بارتي الاولى، في الانتروداكسيون، تجي في الانتروداكسيون، هي تجي على شكل كيستيون. الا ما لقيتهاش تقدر نتايا اللي تخدمها، راح تجبد لو تام تاعك، وهذا لو تام هذا راح تزيد له بور او كونتر، وتزيد هنا لو تام تاعك. par exemple هنايا يقول لنا لو بورتابل هو لو تام، نديرو بور او كونتر لو بورتابل، نديرو par exemple يجبد لنا اشكاليه une problématique sous forme de phrase، يقول لنا le portable est un problème ou est un facteur de l'échec scolaire، نديرو pour ou contre que pour ou contre que le portable est un facteur de l'échec scolaire. وهنا خدمنا إشكالية. bon quelle est la problématique؟ كيف ما هي إشكالية في النص هي نفسها la problématique هي الإشكالية. quel est le problème posé dans le texte؟ ما هو المشكل مطروح في النص؟ كيف نفسه. quelle est la thèse de l'auteur؟ ما هو رأي الكاتب؟ وشو الحاجة اللي تبين لنا يعني راح نجبدو لي مو ميليوراتيف إذا كان بور، مو بيجوراتيف إذا كان كونتر، يعني إلا قلت له أنت باللي هو راهو كونتر ولا راهو بور يقول لك جيستيفي تجبد له هذو. par exemple considérable، intéressant ولا pas intéressant ولا dangereux ولا هذو كلمات يبينونا باللي لا راه بور ولا راه كونتر. l'auteur part d'un constat lequel، يعني الكاتب ينطلق من مفهوم، ماشي يذهب من منطلق، ينطلق من مفهوم ما هو هذا المفهوم، يعني راح تجبد له هنايا هذا المفهوم واش هو، على حساب كي شغل إشكالية، كي شغل رأي. ولا عندنا كالي لا تيز دي بارتيزان، ما هو رأي المؤيدين، راح تشوفوا وين كاين مؤيدين وين كاين لي مو ميليوراتيف وراح تجبد هذا الإشكالية، هذا الرأي باسكو هو قالك تاع لي بارتيزان. ومن بعد رايحين هنايا نديرو كالي لا تيز دي زوبوزون، يعني هنا راح نجبدو لي مو ولا لي زيكسبرسيون بيجوراتيف ولا لي مو بيجوراتيف، ومن بعد رايحين نحطوهم كجوستيفيكاسيون ولا رايحين نلقاو بهم هذا الرأي. quelle est la thèse réfutée par l'auteur؟ ما هو الرأي المرفوض من طرف الكاتب؟ راح بيان سور كونتر الكاتب، ماشي كونتر بالك الكاتب راه كونتر لو تليفون. لا thèse réfutée هي تكون pour لو تليفون، يعني العكس نتاع رأي الكاتب. ما هو رأي المرفوض من طرف لا thèse réfutée
par l'auteur. يعني ماشي la thèse défendue. La thèse défendue. La thèse défendue هي رأي الكاتب par l'auteur. هي رأي الكاتب. بصح لا thèse réfutée واش هي؟ لا thèse réfutée يعني هي العكس تاع رأي الكاتب، يعني العكس. فهمتوا؟ très bien. نروحو دوكا العشرة numéro 10. Ce texte est-il un plaidoyer ou un réquisitoire؟ هذا النص هل هو تأييد أو معارضة؟ هاو باينة، لكان تأييد راهو يكون بور، لكان بليدواي يكون بور، لكان ريكيزيتوار يكون كونتر. راح نروحو دوكا نشوفو relever les raisons pour lesquelles il a fait ou il a choisi هذيك لو تام ولا هذاك الحاجة. استخرج الأسباب لأجلهم اختار هذاك الشيء، ولا هنا راح تجبد لي زارغيومون، راح تجبد الحجج. بيان سور الحجج على بالكم باللي هي شغل تجي دائما في بدايات لي باراغراف ولا في بدايه لي فراز، يعني مور النقطه تلقى الارغيومون دائما يبدا بالسوجي هذاك، ماشي دائما يعني نبداو دائما كشغل بالسوجي نتاعو يكون هو لو تام، هو الموضوع، ولا جينيرالمون يعني جينيرالمون يكون هو البدايه نتاعو تكون ان سوجي وهو الموضوع. صافي شوفوا مليح هذه الورقه ان شاء الله برك تكون فيزيبل. نروحوا دركا 12 غولوفي لي زارغيومون، استخرج الحجج. كما قلت لكم تروحوا تشوفوا وين لي فراز سواء يبداو دابور ensuite enfin également aussi enfin، ولا تلقاوهم وحدهم يبداو بلي سوجي، يبداو بالسوجي اللي دار لاكسيون هو لو تام، يعني يبداو بلو تام جينيرالمون. يعني كومون اكسبليكتيل سون ارغيومون، كيفاش شرح الحجه نتاعو. تلقى فيه سيتادير، تلقى par exemple par ailleurs ça correspond à، تلقى par exemple يستعمل l'énumération، تلقاه يستعمل la comparaison، تلقاه يستعمل par exemple l'analyse la fonction. المهم قداش من حاجة. relever l'exemple qui illustre son argument، استخرج المثال الذي شرح الحجة. استخرج المثال الذي شرح الحجة يعني استخرج المثال اللي شرح هذا الحجة هذه. الاكزامبل هذا يقدر يكون مثال، المهم مثال يقدر يكون يقولك باغ اكزامبل كوم باغي ا. عندنا نيميرو 15. Quelle est l'illustration que l'auteur utilise pour donner plus de crédibilité à son message؟ ما هي الشاهدة التي استعملها الكاتب ليعطي مصداقية أكثر لقوله؟ يقدر تكون الشاهدة هذه يقدر يكون كلام تاع كاتب كبير، يقدر يكون يعطينا اسم تاع كتاب، يقدر يكون يعطينا عدد تاع بار اكزامبل، المهم عدد نتاع ضحايا ولا عدد نتاع واسمو، يقدر يعطينا بورسونتاج، يقدر يعطينا بار اكزامبل ان بوام تاع واحد يقولنا واش قال، مقولة. المهم هذو هما اسم انسان، اسم مكان، لازم بالاسماوات دي نون بروبر. هذو ça illustre et ça donne plus de crédibilité à son message. عندنا دركا 16. par quel terme on a introduit ces arguments؟ هنا ما نقدروش نديرو par quel terme واحد برك، par quel terme plusieurs termes on a introduit ces arguments، يعني وش هما الكلمات بماذا بدأنا الحجج. نبداوهم d'abord ensuite، يعني في النص ça dépend، enfin aussi également. هذو كل نقولوا لهم les articulateurs de classement. شوفوا introduit يعني بماذا بدأنا، ما هذه on a introduit دائما نلقاوها ماشي شرط مع les arguments، يقدر أي حاجة يقولك par quoi on a introduit le premier paragraphe، يعني بماذا بدأنا الباراغراف الأول تجبد له الكلمة اللي بديتو منها. بون عندنا هنايا 17 نيميرو 17
quelle est la valeur du présent employé dans l'introduction. يقدر يقول لك par exemple واش هو القيمة نتاع هذاك المضارع المستعمل في المقدمة. يقدر يكون ça dépend. لكن vérité générale par exemple يقول لك dans la vie on voit par exemple des gens qui fument وهكذا. هنا c'est une vérité générale. يقدر par exemple يقول لك هذا vérité générale ولا يقولوا له de l'actualité. يقدر par exemple يقول لك au 19e siècle on a vu. يقدر يكون historique. يقدر يكون المهم ça dépend واش كاين. بون هنايا ولا يقول لك par exemple la terre est ronde. هنا c'est un présent atemporel. يعني هو كيف جملناه مع لو بريزون دو فيريتي جينيرال، مي يعني كاين فرق بيناتهم. هذاك يدير معلومات ثابته وسيونتيفيك، وهذاك دي جينيراليتي يعني حقائق معروفه ولكن ليست حقائق علميه، كيما هذاك نقولوا فيريتي جينيرال. بون عندنا نروحو دركا وين رانا. quelle est la valeur du verbe souligner؟ واش هي قيمة الفعل المسطر؟ رانا شفنا كامل لي فالور دي فيرب، رانا شفنا قداش من حصة وراني درتهم. دونك هنايا relever le terme de transition، استخرج كلمة الانتقال. par exemple كاينة mais or cependant، ولا يقولك relever la phrase charnière، استخرج الجملة الانتقالية. هي تكون جملة كيشغل في اللي تقسم بين لا تيز و لونتيتيز في التكست ارغيومونتاتيف. كلاسي لي تيرم سويفون دون لو تابلو سي-دسو، رتب الكلمات هذه. واش راح دير؟ رايح تروح تسطر على هذوك الكلمات في النص اللي محطوطين هنا، ولا كانوا هما نفسهم، الا كانوا يعني عاود الصياغه نتاعهم تفهمهم باللي هما وتسطر عليهم، ولا كان هذوك اللي من الفوق في الطابلو ثاني كاينين في النص تزيد تسطر عليهم وتشوف الكلمات اللي راهم يعني انت ماكش راح دير من عندك، باسكو هذا على حساب النص ماشي على حسابك انت. ميم باغ اكزومبل يقول لك هنايا باللي مارشي سون شوسور سي ان كونفور، سي ان كونفور ولا نو، انت ديرو نو بصح على حساب هو لوتور بالك راهو يشوفوا بليك سي ان كونفور. يعني هنا احنا ما نحتاجوش راي نتاعك، هذه لازم تتبع النص واش راه يقول مش انت واش راك تقول. اذا تروح تسطر عليهم، تسطر على هذيك الكلمات على لي تيتر تاع على طابلو وشوف وينهم الكلمات اللي راهم في الميدان هذاك. بون باردون نروحو درك هنايا. l'intention de l'auteur est-elle de convaincre ou de persuader le destinataire؟ هدف الكاتب هل هو إقناع العقل أو إقناع العاطفة؟ ça dépend. لكن رانا شفناهم حنايا، لكن الموضوع راهو ليك لوجيك منطقي ولي زارغيومون منطقيين، ماشي يقول لك لا سيجاريت حاجه مليحه باسكو هكذا وهكذا وهكذا. هنا حاجه مش منطقيه، هنا يمالا راح يحاول بيرسوادي. لكن انا راح يهدرنا برك على لي زينيرجي ولا على لوجيام ولا على طاقه ولا يقول لك بور ولا كونتر، هذه يعني حاجه واقعيه. لكن حاجه في العقل نديروها argumenter pour convaincre et de convaincre ou de persuader. Donc نزيدو نشوفو la question 21. À qui renvoie le pronom souligné? Que représente le que désigne le mot هاهو؟ هذو علاه من يوليو هذه الكلمات المسطرة. يعني تروح تعاود تولي للنص نتاعك وتشوف كل كلمة على من راهي تولي. انا ان شاء الله يعني عطيت لكم ماشي يعني كاملة، ومازلني راح نزيد نطلق قداش من فيديو على هذا لو تام. انا ان شاء الله نكون فدتكم شوية في هذا. نخليكم ونقول لكم سلام. حاجة واحدة برك، لا عجبكم الفيديو ديروا لايك، ماشي اخي انا راني ندير في لي فيديو هذو ما عندي حتى انتيري اخي، مازال ما راني ندير لكم ليكم برك. نتوما دعموني بلايك ولا بكومونتير، وانا ان شاء الله نزيد نكمل في هذا الميدان، وان شاء الله تجيبوا البكالوريا نتاعكم بعلامة كاملة وتديو علامة كاملة في الفرنسية. هيا السلام.